السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. اليوم جبت لكم recette تاع sablé ال coquillage، يجي بزاف بنين و la pâte تاعو تجي طرية وهشه. نروحو مباشرة لطريقه التحضير. عندي هنايا 250 غرام زبدة طرية، نزيدو لها 4 ملاعق سكر glace، نزيدو لهم 2 صفار بيض وحبه بيض كاملة. نخلط المكونات مع بعض جيدا حتى ينسجم الخليط تاعنا ويولي ابيض، السكر هذاك يذوب، ونبداو نضيفو في النواشف اللي بقاو. نديرو 4 ملاعق مايزينا عفوا، نضيفو شوية la vanille، ونحاولوا كيفاش نهبطوا الخليط هذاك من الحواشي. نضيفو هنايا ملعقة كبيرة كاكاو بني، البني خير لك حل يجيكم مر. نضيفو شوية ملح ونضيفو الفرينة ونزيدو لها ملعقة صغيرة خميره تاع حلويات على راس المغرف برك. نليمو العجينة تاعنا غير بصبعتينا، ما ندلكوهاش كالعادة باش ما تجيناش يابسة وباش تجي la pâte مليحة. نجمعوا العجينة تاعنا في sachet ونخلوها تريح شوية واحد 5 دقائق، ومن بعد نجيو نشكلوها هنايا في هذا les fonds de tarte. انا خيرت هذو الصغار جايين كي ال coquillage. كملت عمرتهم ومن بعد درت لهم ثقوب ب les cure-dents باش ما يتنفخوش داخل الكوشة. عفوا، نكمل كاع الحبات تاعي نديرهم يطيبوا. هنايا بعد ما طابوا لي شوفوا كيفاش يتنحاو facilement، كيفاش تحمروا الله الله. نجو هنايا للحشو تاع الصابلي. عندي شوي كراميل طوفيا درتها على نار، زدت لها شوي chocolat noir، وبديت نضيف لها في كاوكاو محمص ومرحي شوية خشين. كي تشوفوا الخليط تاعكم متماسك شوية عمروه في la poche. وزدت درت هنايا كريمة الزبدة. نجو نعمرو الصابلي تاعنا، والحشو يبقى اختياري، تقدروا ديروها كامل بهذا الكراميل ولا تخلطوا له ثاني. هنايا جيت نقلاصي الحبات تاعي، درت شوكولا بيضاء من بعد ما عجبتنيش وليت خلطت لها chocolat noir. وكتزيين درت هذا ال transfert اللي مكتوب فيه عيد مبارك، لصقته فوق الحبات. voilà، بعد ما كملت الحبات تاعي شوفوا حبيت نقطع لكم حبه، شوفوا كيفاش جاية ما شاء الله، هشيشه وتذوب ما شاء الله، la texture تاعها هايلة. ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo، ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفة. نتمنى تجربوها ونتلاقاو في وصفه جديدة. سلام.